هنجيب حله ونحطها على النار عشان نسلق الكرنب. هنجيب الكرنب ونجهزه للسلق. كده احنا جهزناها، بنفتحها بالطريقه دي، نعملها دايره من هنا ونشيل ديت نرميها، ونجيب اللي احنا قطعناه اللي احنا جهزناه نحطه جوه يتسلق زي ما انتوا شايفين كده. سيبها تغطس بس. جاهزين بالحباش، حباش المحشي، حباش المحشي يا مزاج العالي. سلام. هنجيب 4 بصلات كبار، هنجيب شوية توم، ماجي، لحمة مفرومة 95% لحم و5% فات. هنجيب بطاطسيتين عشان نحطهم في الأرضية، عصير طماطم، توميتو بيست صلصة، رز. هنتبع الكرنب أول لما يجي يستوي نشيل الطبقة الأولانية، نشيلها كده أهو، نشيل الطبقة دي كمان هنا أهو كده أهو. نجيب ال4 بصلات بعد ما قشرناهم ونقطعهم. خلطة الكفتة هتبقى فلفل اسود وبصل ومرقة لحمة. بصل هنحط شوية يعني ايه بتاع حوالي كوباية بصل، نطحنهم بالشكل ده. طبق بلاستيك غويط ننزل اللحمة، هنيجي هنا اهوت وننزل بالخلطة. نخلطها في بعضها. هنبدأ نصبع الكفتة زي ما انتوا شايفين. هنحطها في الفرن شوية الكرنب بعد ما اتسلق، ونقطعه جزئين. عندك هنا العرق ده بيتشال ما بيتاكلش. هتيجي هنا اهو تروح قاصص وتاخد دي بره كده، يبقى دي عندك دي واحده دي التانيه وهي. الكرنب هيبقى بالشكل دوت، الورق بتاعه زي ما انتوا شايفين كده اهو. هنولع النار وهنحط الحله وهننزل بالزيت زيتون. البصل هننزل بالبصل هنا اهو في النص كده اهو. اوكي يا جماعه، هنجيب الفود بروسس هنا وهنضيف زي ما انتم شايفين البصل مستوي بالطريقه ديت، اللون الجولدي. انا بحب اشوف شكل البصل مع الزيت قوي، شكله رائع. شايفين الدخان. صلصه الطماطم، هنيجي هنا اهوت ونقلب الطماطم مع البصل، وهننزل بشويه بابريكا وهنقلب البابريكا معاها. البابريكا هتدي لون احمر، تبقى محمره كده وحلوه وجميله. هننزل بليمون جوس سايل من السوائل. ادي الصلصه، صلصه المحشي.
انا بحب دايما احط اوريجانو احيانا في المحشي بتاعي بقى كده اهو، فاهم؟ يلا اهو بص اهو، جميل اهو، يا حلاوته يا جماله. وطبعا زي ما انتم عارفين احنا عم مجهزين الايه، الخلطه. انا مجهز ايه، الخلطه. خدت بالكم؟ وبعد كده اروح منزل شويه ايه، زيت زيتون على الوش، يعني حاجه بسيطه كده، عشان لازم زيت الزيتون اما بيتحط على الوش بيعمل طبقه ممتازه جدا للطماطم، تعملها خليها تك، تلاقيها تقيله. طبعا دي اسرار ما تعرفوهاش انتوا، اديني قلتها لكم. وافتكروني ساعة مغربية. الخلطة دي هي دي السر كله، الحنان كله. انا رميت لكم الحنان جوه دلوقتي زي ما انتم شايفين كده. النهارده على فكرة انا مبسوط شوية، فيمكن عشان كده بتكلم معاكم، بس ده مش هيحصل كتير يعني. انا ما بحبش اتكلم كتير، بحب اشتغل وبس. خلطة الخضار اللذيذة تنزل، يا سلام. خضار طبعا زي ما انتم عارفين هيبقى بصل اخضر وشبت وبقدونس والكزبور. بيقول لك وين الماكله وين الكزبور؟ ده الكزبور في فطيرك. الكزبور في فطيرك. هنفضل نقلبها بالراحه على مهلكم عشان ما تزعلش وما بتتكسف اصلا. اهو بص اهو الفلفل الاسود اللزوز. يا حلاوته. قرفه مطحونه. القرفه يا جماعه مليانه سكر. بعد ما حطينا اللحمه زي ما انتم عارفين في الفرن، اللحمه هتنزل السمنه بتاعتها. هناخد السمنه دي كلها، البهاريز دي تبقى بهاريزنا في خلطه المحشي، وهتبقى اللحمه بالشكل دوت. هي نص سوا، لسه ما استوتش، هي استوت بس يعني نص سوا شويه. هنحطها، هنضيفها تاني مع الايه، المحشي. طبعا هنحط كوبايتين رز، هننزل كده دي كوبايتين، ونقلب الرز مع الخلطه ونطفي عليها. النهايه الحله هتبقى بالمنظر ده. الرز هيبقى ماسك مع الطماطم. ليه؟ لان احنا طفينا عليها. الرز شرب كل الطماطم والصوص والانجريدينتس والمكونات كلها جوه دلوقتي في الرز، مستنيه بقكم الحلو. زي ما انتم شايفين هنيجي هنا اهو ونحط الايه، الكفته على الوش. ونشوف ايه الكفته، اللون بتاعها عامل ازاي. شوف الجمال. نيجي هنا اهوت ونطفي عليها، ونروح اخدينها كده من النار ونحط دي مكانها كده اهو، ننزل كده اهو نسقيها، وننزل هنا كمان ونروح ساقيين كل ده كده اهو زي ما انتم شايفين. هيتبقى شويه رز، يلا على الوش. خلي العيال تبص بس يا سيدي.
ناخد ايه الشكل النهائي عشان زي ما انتم شايفين اهو خلص الرز خلاص استوى. كده الفرن ايه وظيفته انتهت. هنيجي نعمل التقليه. التقليه كالاتي: هنجيب طاسه ونحط زيت زيتون، وهننزل بشويه ملح بسيطه. انا ما بحبش احط ملح بس التقليه محتاجه لازم ملح. هنيجي هنا اهو ونحط الايه الثوم. ندعوكم أن تتابعونا على قناة المناعم برودواي. من فضلكم لا تغيبوا عنا. ميدو فريند محمد